السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواتي، عاملين ايه؟ كوكب وحيد كده غير الحمل. النهارده جايين نتكلم. لو انا دلوقتي عندي الايدل بايظ، العربية عالية على طول ومش لاقي ايدل، معيش فلوس اجيب ايدل بالطبيعة، والايدل العربية عالية، يعني العربية تسخن معاك كل شوية، العربية تاكل بنزين، العربية عالية قوي، يعني الار بي ام ممكن اعدي الاتنين ونص داخل على التلاتة. طبعا ده غلط، طبعا اللي انت ماشي هتفضل ماشي كده غلط. والبوابة ملهاش حل اللي انت توطي فيها وتعلي، ما بتوطاش ولا تعلى. المشكلة كلها فين؟ في الايدل. طب انا اعمل ايه في الايدل ده بايظ ده؟ اعمل انا فيه ايه؟ اقول لك انا هديك حل تمشي بيه دنيتك لغايه ما تجيب ايدل عدل، او تشتري بوابه، او تجيب ايدل اصلي. يعني ده مؤقت عشان محدش يدخل يقول لي يا باشا اللي انت بتعمله ده. يا باشا انا بقول لك ده حل مؤقت همشي بيه، العربيه تبقى مظبوطه افضل ما تبقى ماشيه على طول. هو عيبه في حاجه، عيبه لما اجي بدور الصبح لازم اسند بنزين، اول ما تسخن تلاقي العربيه ظبطت معاك. انا بديك حل مؤقت عشان محدش يدخل يتكلم ويفضل يعيد ويزيد ويعيد ويزيد ويعيد. نخش في الموضوع على طول. الايدل مكانه هنا اهو، دي بوابه لجنزه، هما اللي كله شغل واحد يعني. ماشي، مكانه هنا اهو. اه، بيظبط المجرى بتاعت الهواء اللي داخل للموتور اللي هو من هنا ده. كويس، حلو الكلام اهو. انا خلعت الايدل، اعمل ايه بقى يا عم ابو وحيد عشان اظبطه؟ بص يا معلم، هتخلع الايدل وتبطل العربيه طبعا. لو الايدل ده بيطلع وينزل معاك كهرباء بالفيشه، هخليه لما يطلع واروح ماسك عليه واروح مركبه في البوابه وادور، لقيته عاليه سنه بروح مديله خبطتين كده على العربيه، خبطتين كده اهو يروح داخل سنه. هو كده بايظ، يعني انا بكلمك هو كده بايظ عشان محدش يقول لي اللي انت بتعمله هو بايظ. يعني احنا ما اختلفناش مع بعض اللي هو بايظ. انا بديك حل، اروح مديله خبطتين كده واروح مدخله فين؟ في البوابه. العربيه عليت، ما خلي بالك، ما هو ظبطه لازم ياخد وقت. لو عايز تعدي عليها اظبطه لك وانت واقف عينيا. اروح ما جايب لا مؤاخذه، لو اللي هي ده مش شغال كهرباء ولا بيطلع ولا بينزل، ارفعه سنه بسيطه كده بالمفك، معايا مفك صليبه كده او زراديه، ارفعه سنه بسيطه. اعمل الحركه دي كم مره لغايه ما اظبط الموتور على الصوت اللي انا عاوزه. عالي اروح رافع الايدل شويه، وطي خالص انزل الايدل سيكه، يبقى عشان يعلى الايدل يبقى نازل، عشان ينزل يبقى الايدل يبقى ايه. طيب يعني مثلا ده كده مظبوط اهو، ده كده مظبوط، بجيب المفك كده وادوس عليه ارفعه. لو هو شغال بيطلع وينزل بس بيعلق، يبقى هيشتغل فيه كهرباء. يعني ايه؟ واحد يفتح لك كونتاك ويقفل، افتح يا فلان اقفل، افتح يا فلان اقفل، لغايه ما اظبط صوت المكنه واروح مركبه واشيل الفيشه. اركبه واشيل الفيشه، العربيه تبقى معايا مظبوطه ومية مية. ده حل مؤقت، مش هيلغي لي الايدل، مش هيقوم باللي هو لغى الايدل. عشان يا جماعه محدش يهري، ده حل مؤقت بدل ما تفضل ماشي بالعربيه عاليه. عاوز تيجي اظبطه لك يا ده ولغايه ما ربنا يكرمك، عناية الاتنين. واخد لي بالك انت؟ يعني عناية الاتنين، معلش بظبط الاضاءه بس. واخد لي بالك؟ عناية الاتنين، ما عنديش مشكله. خلاص، انت راجل بعيد في محافظه تاني في بتاع، يبقى هنطلع الايدل، نرفع لفوق سنه، احنا بنوطي ننزل بنعلي، موضوع سهل. نرفع بنوطي بننزل بنعلي. اياك اكون افدتكم بالمعلومات بتاعتنا اللي على قدنا. كوكب وحكه تغير حمل. ونوعين الايدل اهو، ده كده ايدل، ده بتاع النوبيرا واللانوس، وده بتاع الليجانزا تلاقيه مقفول منها. الناس هتخش تقول لي يا عم ابو عيد عايزين ايدل، ما عنديش ايدل والله، ده ايدل بايظه مش شغاله، ما عنديش غير بوابه كامله بس. ماشي، اياك اكون افدتكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واللي عاوزني جنب في فيصل او في اي حته وعاوزني يجي اظبط له الايدل يد وقت ما ربنا يفرجها معاه، ما عنديش مشكله، اظبطه له وهو واقف بل مجانا يعني. صباح الفل.